هذا هو الشخص اللي باين بالفيديو بقرية البيضاء. مين انت، شو اسمك؟ انا اسمي احمد بياسي من قرية البيضاء، مواطن عربي سوري. مين اجى عليكم وزال كان بالضيعة؟ اجى علي اول ما فات علينا، فات علينا الجيش بحجة تفتيش وذهب من دون اعتقال اي شخص. وفجأة اجوا وراء عناصر الامن والمخابرات، قاموا اجوا سحبونا من فوق، ربطونا من بالساحة، وصاروا يدعسوا علينا ويسبونا ويشتمونا، سبوا اعراضنا وذلونا، وصفونا بابن الزانية. في حدا اجى معهم؟ اجوا كثير معن من اهالي الضيعة المجاورة، ونحن بنعرف اسماء، واحد الاسماء بنعرف. شو عملوا؟ شو عملوا بالضيعة؟ شو عملوا؟ ملبسينا، عاطينا سلاح، واجوا صاروا يفعسوا علينا مثل الامن. شو الاذى اللي عملوه بالضيعة؟ شو الاذى؟ نهبوا البيوت، شتموا النساء وسبوهن، واوصوا على الجامع واوصوا على البيوت، فاتوا على الدكاكين سرقوها، فاتوا على البيوت، اللي معه بالبيت مصاري اخذوه، اخذوا الذهب من ايادي النساء ومن رقابها، وقاموا بتمزيق القرآن الكريم في مسجد البيضاء، وقاموا بقتل الماشي عند المزارعين في قرية البيضاء، وقاموا باطلاق اطلاق النار في الهواء. شو عملوا هسه؟ قاموا بشتم الأنبياء والصحابة، أبو بكر الصديق وعمر بن الخطاب، قاموا بشتمهم والرسول عليه الصلاة والسلام. الله يعطيك العافية.